كاين مطالب اخويا. اولا كنطالبوا بالجامعة، حيت الدراري ديال الريف كيقراو هنايا في الحسيمه، ما كاين ما اغلب الناس با كيكون بحري ولا ما كيكونش خدام، عنده ال salaire كبير، ما عندوش باش يصيفط ولدو لشي مدينة اخرى باش يقري، فهمتي اخي؟ دابا عندنا هنا مشاكل اقتصادية بزاف، ما عندناش هنا معامل، ما عندناش هنا شركات فاش يخدموا الشباب. الشباب هنا كيضيع، كيقابل غير الكمايه وكيتبلا بشي حوايج خطيرين، فهمتي؟ في حين انه في المدن الاخرى كنلقاو جامعات، معامل، عندهم كيسميتو، عنده الشباب عنده فين يلتجئ يخدم يدير. هنا والو، ما كاين هنا والو. اللجوء الوحيد اللي عندنا هو بنادم كيهبط المرسى، هي المرسى اللي عندنا بوحدها اللي عندنا، كنمشيو بنادم كيجيب منها طرف الخبز. ما عندنا هنا والو، لا معامل لا شركات لا والو. بنادم يقرا يخدم، ما يلقى فاش يخدم، خاصو يمشي ولا بد خاصو يهاجر. والحل الوحيد دابا هذوك الا جاو باش يجي يلقاو حل الملف المطلب ديال ساكنات الريف، يديروا لنا جامعه، سبيطارات، يديروا لنا بعض المشاريع فاش يخدموا الشباب ديالنا، ما يبقاوش مقابلين غير القنوته. وبنادم راه يلقاو حل اولا البطالة، وتما السبيطار. الناس هنا كيمرضوا بالسرطان وكيمرضوا شي امراض خطيرة، وحنا عندنا هنا مستشفى حاشاك بحال مزبلة، ماشي مستشفى، هذاك ماشي مستوصف كاع. تمشي تعالج تلقى تما طبيب، يمكن تلقاه يمكن ما تلقاش، كيف تقد لاي حاجة، ما فيه والو هذاك المستشفى اللي عندنا. دابا هذه 7 شهور هذه وحنايا كنخرجوا ساكنات الحسيمه، كنخرجوا للشارع كنطلبوا مطالب اللي كيطلبوا بها الاخوان كاملين، وهما مطالب اجتماعية. اولا باش حيت حنايا بقينا مده كبيرة وحنا مهمشين، يعني كنلقاو مثال كنمشيو لمدينة اخرين مثلا كازا ولا الرباط ولا طنجه، غير حدانا تطوان كنلقاو الفرق كبير. والناس ديالنا هنايا كاملين كافة خرجوا باش يكون عندهم سبيطار ويكون عندهم جامعه. وحنايا كتعرفوا الى رجعنا l'histoire راه الاسبانيول ضربوهم هنايا باسلحه كيماوية والناس بزاف معرضين لل cancer. حنا بغينا مستشفى ديال ال cancer، وكان شحال هاد المرات كنمشيو للسبيطار كنلقاو سكانير راه خاسر، ديما كيقول لك لا تمشي لفاس تمشي للرباط. يعني الناس ديالنا هنايا ما كاين كما شفنا الحكومة ولا هادي قال لك النزاعات الفيصليه ولا هادي، حنا ما كاينش من داكشي. فاش خرجنا للشارع يلا كنطلبوا مطالب اجتماعية اقتصادية وثقافية، ما كاينش مطالب سياسية. هادشي اللي غنقول. هي وزير الداخلية فاش كيقول حنا كيفاش كنشوفوا مثلا العسكره، فاش يخرج واحد الظاهر ديال العسكره خص يخرج ظاهر اخر، يخرج في الجريدة الرسمية كينفي داك الظاهر اللي هذاك الشيء اللي بغا هذا. باش في الهضرة انا نجي لعندك نقول لك اودي راه هذا غير صافي ما كاين لا عسكره لا والو، خص هذاك الشيء يكون، خص هذاك الشيء يكون يعني في الجريدة الرسمية. هذا الشيء اللي بغينا. ومثلا المشاريع اللي كيهضروا عليها الوفد الحكومي البارح، حنا فرحنا من داك الشيء، ولكن داك المشروع ديال منارة المتوسط راه بدا، عطى له الانطلاقة جلاله الملك، عطى له الانطلاقة في 2015، ودابا عامين عاد غنعطيو له، يعني عاد غيبدا. فين كانوا مثلا؟ عاوتاني عندنا الحسيمه كنشوفوها عندها، يعني الدولة عندها واحد la vision كتشوفها كمدينه سياحية، تكون مدينة سياحية. حنا ما شفناش وزير السياحة جا البارح، شفنا في الوفد ما شفناش وزير السياحة. يعني خص هذا الشيء كنتمناو يعني فاش يجيو مرة اخرى يكون وزير السياحة هنايا. وحنا باش كنعنيو السياحة هنايا في الحسيمه، السياحة اللي بغاو الساكنة كاملين تكون سياحة ايكولوجيه ديال، ويترموا المعالم التاريخية اللي عندنا. السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة للمطالب اللي كنطالبوا بها في اقليم الحسيمه، كنطالبوا بالغاء ظهير العسكره اول حاجة، وكنطالبوا يديروا لنا يعني المشاريع، ويديروا لنا المستشفيات، ويديروا لنا تروج شوية المدينة. راه المدينة مجيفه مرة، ما كاين لا معمل، ما كاين لا مشروع، ما كاين لا حتى حاجة. الناس هنايا كلشي جالسين وكيجيو عندنا كيقولوا غنديروا بات نديروا، ما كنشوفوا حتى شي حاجة، غير بالهضره. غنديروا لكم البلايك. بحال اللي جاو هنايا قالوا لنا المنظر المتوسط وصوروا لنا اللين الطرقان ديال اللين. حنا ما عندنا ما نديروا بالطرقان ولا حتى شي حاجة، حنا شي حاجة تكون باينة يكون الشعب يستافد منها، يجوا لنا الامر الواقع، يديروا لنا المعمل ولا شي حاجة الخدمة يخدموا فيها الناس. راه الناس شوف اي كلشي هنايا ما خدام ما ردام، هنايا كلشي ساكت. حنا كنطالبوا بمطالب اجتماعية اقتصادية وثقافية. السلام عليكم ورحمة الله. حنا بالنسبة لمدينة الحسيمه كنتعانوا بزاف من بعض المشاكل، كنتعانوا من الدراسة، من المستشفيات، من الجامعات، من بلديات، من اي حاجة. والخدمة ما كانش في الحسيمه. ناس الحسيمه اكثر كيمشي كيهرب من الحسيمه، كيمشي على برا كيخدم ولا كيحرك كيغامر على حياته باش يمشي يجيب شنو غادي ياكل. دابا حنا كنطالبوا من هاد المسؤولين اللي كيقولوا لنا راه نديروا ما داروا حتى شي حاجة. من 2004 حنا كنسمعوا نديروا الحسيمه ما داروا حتى شي حاجة. بالزنزه كيقول حنا نديروا المشاريع نديروا ما داروا حتى شي حاجة. دابا كانت المسؤولين اللي كيردوا رد الفعل لهذا الشيء، اجيو يحلوا لنا المشكل في مدينة الحسيمه باش نعرفوا شنو نديروا حتى حنايا. دابا كل يوم وغدا اليوم وغدا كيقولوا راه نديروا ما داروا حتى شي حاجة. شنو كيعملوا؟ كيعملوا كورنيشات وباركيات وكيعملوا شي حاجة ماشي هي هذيك. انا ما عنديش فيها الغرض كاع، انا داك الشيء ما عنديش فيه الغرض، ما خصني لا كورنيش لا parquet لا والو. خصني ملي غادي نجيب طريف د الخبز غادي ناكل نعيش به العائلة ديالي، نعيش به الوالدين ديالي. ودو الحاجة الثانية بالنسبة للبحر، كان عندنا البحارة، كان عندنا الحوت، كان عندنا البواطو د الحسيمه اللي هما اللي كيجيبوا الحوت بزاف هنايا بالنسبة في الشمال والمدينة. هما دابا الحوت كيجي، الحوت ما نعرف منين كيجي، كيتباع على برا، كيتباع هنا الحوت د الحسيمه هنايا كيبيعوا ب 20 30 درهم، على برا كيدير 10 دراهم. اقليم الحسيمه هذه 7 شهور وحنا كنخرجوا منذ اغتيال محسن فكري الذي راحت محكمته كما زال اكثر من ما زال. حنا كساكنة اقليم الحسيمه كنخرجوا هذه 7 شهور كنطالبوا باش يتنفذوا لنا ملف مطلبي اللي وافقت عليه الساكنة باكمله كاقليم باكمله، وافقت عليه الساكنة باش تنفذ هذا اللي فيه مطالب عادلة ومشروعه اللي هي مطالب اجتماعية واقتصادية وثقافية. الحسيمه كتعاني ما يقارب 90% من البطالة، كاين شي هجره، شي كيموت في البحر، شي كيمشي لطنجه، المهم بطاله ما اكبر من بطاله. الناس ما كيلقاو باش غير يتقاوى، ما كيلقى باش يتقاوى. الفقر مهم ما عندك ما تقول. المهم دابا حنا اللي كنطلبوا به هو معامل، حنا كنطلبوا بمعامل وسبيطار. الحسيمه اللي كتعاني من مرض السرطان بعد معاناة الغازات السامة اللي كتلقاو علينا هنايا اسبانيول، كنطالبوا بمستشفى اللي هو جامعي. هادشي اللي كنطالبوا به مستشفى وجامعة فين نقراو التلاميذ. كنلقاو واحد الفئة كبيرة في التلاميذ في الوجده كيمشيو لطنجه وتطوان باش يقراو. كاين الفقراء ما يقدروش باش لا حسن عاود شنو غتعمل. حنا كنطالبوا بجامعة هنا في الحسيمه والمعامل باش الساكنة تستفد اكثر فاكثر. اما الطرق، نعم حنا مع الطرق، ولكن نريد شي حاجة اللي غتستفد منها الشعب اكثر، ماشي غير في كورنيشات وصافي، شي حاجة اللي غيستفد منها. واول مطلب ديالنا اللي هو وافقت عليه الساكنة باكمله اللي هو الظهير الذي ظهير العسكر، اللي هو واحد الظهير اللي كيستهزأ به الساكنة الشعب. فين ما مشيتي كتلقى واحد الظهير العسكر، فين ما مشيتي لاي بلاصة كتلقى الظهير العسكر. الظهير العسكري هو الظهير العسكري يلغى، والا كيبان ظهير اخر، يلغى بظهير اخر. حنا ما كنشوفوا لا الظهير، وانما كنشوفوا التزايد في الظهير العسكري وليس التناقص فيه. هادشي اللي كنشوفوا هنايا دابا هنا في الحسيمه. كنطالبوا يشوفوا لي حنا فقدنا الثقة، ما عندناش الثقة في الحكومة بعدما اتهمونا بانفصاليين. نحن لسنا انفصاليين، نحن كلنا مواطنين، نحن طالب بمطالب عادلة ومشروعه. والحمد لله راه خرجت واحد المسيرة اللي هي تاريخية، خرجونا في يوم الخميس الماضي اللي خرجنا باش نبينوا للعالم ونبينوا للمغاربة باننا نحن لسنا انفصاليين، وانما نحن مغاربة، كل المغاربة كنطالبوا بالحقوق ديالنا اللي هي مطالب عادلة ومشروعه.